اسمها ام علي. الست دي بتحب ايام الاسبوع قوي. لدرجه ايوه انت عارف. لا انا طيب لدرجه ان هي خلفت 4 ولاد وسمتهم على ايام الاسبوع. سمت اول ولد سبت، وتاني ولد حد، وتالت ولد اتنين. الولد الرابع اسمه ايه؟ الولد الرابع هي عندها 4 اولاد. سبت حد اتنين. تمام، وهي بتحب ايام الاسبوع جدا. هتسميه يوم التلات مثلا. اشمعنى؟ ما هما سبت حد اتنين تلات، والتلات ده الرابع. طب ليه مش الاربع بما انه الرابع؟ ما هو علشان هي مسميهم بالترتيب. انت مين قالك؟ هي قالت لك؟ وانت اللي بتقولي. طيب واحده اسمها ام علي. الست دي بتحب ايام الاسبوع قوي. تمام. لدرجه ان هي خلفت 4 ولاد وسمتهم على ايام الاسبوع. سمت اول واحد الاتنين، تمام، وتاني واحد التلات، وتالت